أول تمرين راح يكون إنه راح أنا أحاول حفز هذه المنطقة حوالي نصف دقيقة، أيضا هنا نصف دقيقة أيضا. التمرين الثاني راح يكون أيضا عندنا العضلات اللي موجودة في هذه المنطقة، راح أحاول أنا دلكها بقوة، وبيستمر هذا التدليك لمدة نصف دقيقة أيضا. لاحظوا كيف هيك راح تبين أكثر. وهيك بنكون نحن دلكنا العضلات الواصلة بالرقبة. أما التمرين الثالث رح يكون إنه أنا رح دلك المنطقة المتوسطة هون أيضا لمدة نصف دقيقة.